دابا حتى الركبة ديالي نقدر نتنيها، نطلع نهبط، امور كدوز مزيانه. معكم عز الدين من كازا. انا كنت كنعاني من الالم في الركبة ديالي، كنت الا تمشيت كتحس بالالام، الا طلعت في الدروج كطرطق ليا الركبة، ما نقدرش نهز الثقل، الا كنت هز الثقل ما كنقدرش كنطلع مع الدروج. بفضل واحد الصديق هو اللي اشار لي نجي لهاد المصحه. ملي جيت للمصحه شخصوا لي هاد المرض، عطوني الاعشاب وشي ادوية استعملتهم. ملي استعملت دوك الادوية وليت كنحس بالتحسن، الحصة الاولى الثانية الثالثة كنحس بواحد التحسن. دابا حاليا بالفضل ديال الله سبحانه وتعالى وهاد الاطباء والادوية اللي كنستعمل، دابا وليت كنقدر نتمشى المسافة كاع طويلة، رجعت كاع كندير الرياضة. الحمد لله. في الدروج كنطلع، حتى ديك الطرطقه تحيدت بفضل دوك الدهون والحصص اللي درت. دابا الحمد لله يعني رجعت تقريبا كما كانت في الركبة في الاول، ما بقاش كداك الالم في الدروج، ما بقيتش دابا حتى لا زيد تقول ما كنحش. دابا حتى الركبة ديالي نقدر نتنيها، نطلع نهبط، امور كدوز مزيانه. انا كنصح الناس يجوا لهاد المصحه حتى هما يجربوا الادوية، راه كاينه المعاملة حسنه، كاين الاطباء اللي كيوفروا لك الوقت، النصيحة، كيتعاملوا مزيان الحمد لله. الانسان يجي يتوكل على الله ويجرب، ما يكون على الخير ان شاء الله.